السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت باش نقدم لكم الفقاص المغربي اللي ساهل بطريقته ولا تبداتو خطوة بخطوة. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui je vous présente une recette marocaine de الفقاص المغربي. هو les croquants aux amandes. Très facile. أنا توكلنا على الله. عندنا هنا 6 البيضات اللي غنخدموهم مزيان. On prend 6 œufs entiers. On mélange comme vous le voyez, bien comme il faut. On rajoute un peu de sel. نضيفو شويه ديال الملحه. On rajoute du sucre, 2 verres de sucre, جوج كيسان ديال السكر. جاريني من بعد كنخلطو مزيان السكر لي زول والبسال كتصنع ليكيد هوموجين. كنضيفو كاس ديال الزيت ونص كاس الاخر كنديرو حتى للتالي. كاين اللي كيدير 2 كيسان ديال الزيت. un seul verre et demi ça suffit. Je rajoute un demi-verre de fleur d'oranger. كنزيد واحد نص كاس ديال الماء زهر، معلقه ونص ديال النافع، une cuillère et demie de fenouil qui donne un très bon goût. Là je rajoute 2 grandes cuillères de graines de sésame، 2 معلقات كبار ديال السمسم. هنا عندنا 200 غرام de raisin sec، 150 grammes de noix et 250 ou 300 d'amandes trempées avec un demi-verre de fleur d'oranger. هنا انا زلافه ديال الزبيب 200 غرام، 150 غرام ديال القرقاع، و 250 غرام او 300 ديال اللوز اللي فزقته من قبل بساعه، نص كاس ديال الصهر. هنا غادي نزيدو غادي نضيفو من خلطنا الخليط مزيان. جو راجوت 1 كيلو دو فارين. وانا كنزيد كاس بكاس كنخدمو غير بشويه عليه حيت مازال ما درتش اللوفور شيني، كنخدم على خاطري. كاس بكاس كنخلط شويه بشويه. من ان توتال 1 كيلو دو فارين. هاد الفقاص عطاني 1 كيلو. هاد لاسيت اللي غادي نشوفو في التالي خدات لي 1 كيلو دو فارين. ومن بعد كندير 2 باكي دو لوفور شينيك، 2 ساشي دو لوفور شينيك، 2 ديال الخميرات حمر ديال 11 غرام. كنخلط مزيان. بالتالي كنزيد داك نص كاس ديال الزيت اللي يساعدني يكون مجموع مزيان وملس. كنخليه يرتاح واحد قسم هكا على ما نوجد باش نقطع. وتنقطعوها كتشوفوا كل واحد كيقطعو على حسب الطول ديال
التبسيط ديال الفران. فوالا voilà, on les met en boudin selon la longueur de l'assiette du four et on les met sur un papier sulfurisé, voilà, un espace de 7-8 cm. انا كنديرهم شويه متباعدين شويه حتى غادي تنفخ. شفتوا كي درت ليه. من بعد كندهنو اصفر بيضه مع نيسكافيه. انا ما عنديش نيسكافيه الوغ درت بودر دو كاكاو وكان مزوقو هكا فرشيطه. alors j'ai mis un jaune d'œuf avec poudre de cacao pour dépanner. J'ai pas de Nescafé. Ça donne ça au four. Vous avez vu, ça a bien gonflé. Il s'est pas éclaté. Très belle couleur. maintenant كتشوفوا ما طرطق ما تنفخ الحمد لله. غنشوفوا شفتوا الزواقه كي كتجي. هنا كنغطيه بواحد سيرفييت درت السكان من قبل وعصرتها مزيان. فوالا كنخليوه هكا باش كيزيد يرطب. voilà avec le chiffon mouillé je le laisse comme ça pour qu'il devient pour facilement il nous donne la facilité pour le couper à la fin. On le laisse comme ça pendant 3-4 heures comme ça, voire plus, voire toute la nuit, et après se servir pour le couper. Quand on le coupe, regarde bien, il n'y a aucune qui se casse à part les deux bouts de chaque côté qu'on garde. باش تقطع حتى وحده ما كتعرس. علاش؟ حيت خدا الهوميديتي ديال داك الشيفون فازك. المهم بقى شي سوايع كنخليوه شي بزاف ديال السوايع باش ياخذ راحته وكيرطب. الفران كنطيبوه عادي ما يكونش طايب بزاف، نص طيبه وما يكونش عاوتاني خضر لداخل. من شفتوه تنفخ راه طاب. هانتوما كتشوفوا التقطاع قد وتشوفوا اللوز ديالنا، كتشوفوا الكركاع، كتشوفوا الزبيب. فوالا on voit les amandes, on voit les noix, on voit les raisins secs. Après il faut vraiment un bon couteau qui coupe très très bien, sinon c'est pas la peine. Regardez bien, je coupe assez rapidement. regardez الفقاس ديالي كامل ما ضاع لي منه حتى شي حاجه، لا من الجناب لا من حتى حاجه. هانتوما كتشوفوا الفقاس ديالي الطوله ديالو ما تعرس حتى حاجه منه. وها هو الشكل النهائي ديال الطياب ديالو. كتشوفوا الكركاع، اللوز، الزبيب. بالصحه والراحه. جربوه وردوا عليا في الكومونتير. ان شاء الله غادي يصدق لكم وواحد يستفو كيما بغا في التبصيل وبالصحه والراحه والهنا والسلامه ان شاء الله. تبارك الله عليا.